انت عندك خبر شو معناتها تخطفي قلبي؟ عندك خبر؟ ولك انا كيف وثقت فيكي وحبيتك كيف؟ ولك انا صافي الدين، كيف تحملت وحبيتك؟ كيف؟ انت مفكر حالك لوحدك؟ انت مفكر ان انت بس اللي عندك مشكلة؟ لك لا تقولي اياه. بلا بلا، لك لا تقولي اياه. لوحدك اللي بتحب وبتنغرم. انا كمان، انا كل يوم كنت عم بتعذب، كل يوم كنت عم بتخانق مع حالي. كذابة، كذابة، كذابة وستين كذابة. مني كذابة، مني كذابة. أنا مزبوط فوت على الحي بمهمة، بس أنا كمان تحمرنت وحبيتك. أنا النئيم يلي مفروض كون على طول مسيطرة على حالي، تغشمنت وحبيتك. بتعرف شو يعني؟ بتعرف شو خطورة يلي عملته؟ كان فيني أخسر شغلي واسمي ومركزي، فيها حبس. ما تحكم علي، انت ما بتعرفني، انت بتعرف حياة، انت ما بتعرف عني شيء. أنا ما كنت كل الوقت عم كذب عليك، أنا ما كنت كل الوقت عم مثل عليك. أنا لو كنت عم مثل عليك أنت ما كنت حبيتني، ما كنت صدقتني. أنا ماني ممثلة. قلتي لي قبل بشوي انه مهمتك لسه ما خلصت. مزبوط، لسه ما خلصت، لانك لساتك عم تمثلي. بيقول لك المثل، بيخدعك مرة بيكون الحق عليه، بيخدعك مرتين بيكون الحق عليك.